من الرواد إلى الأساطير. كانت رحلة النجاح استثنائية. بعد العزوزي سطع نجم أسماء عربية كثيرة في سماء البوندسليغا، أسماء ألهمت جيلاً كاملاً بعدها، وجعلت الملاعب الألمانية وأجواءها الصاخبة مطمحاً للعديد من المواهب الحالية. عرفت محمد زيدان كي كان في دورتموند، وكريم مطمور كي كان في مönchengladbach. En arrivant ici, j'ai appris que des gens comme Karim Ziani, Alter Yahya, ils avaient joué ici. Après, des joueurs arabes qui ont joué en Bundesliga, je dirais Mehdi Benatia, quand il était au Bayern. حقبة الأساطير العرب عرفت ظهور أول قائد عربي لناد ألماني، وأول نجم رفع درع البوندسليغا، ولاعبين تتغنى بصولاتهم وجولاتهم الجماهير الألمانية قبل العربية. هنا بني تاريخ اللاعبين العرب في البوندسليغا. بعد شعلة البداية مع العزوزي، عُبِّد الطريق من أجل لاعبين عرب للالتحاق بالبوندسليغا، وأول الواصلين كان الأسطورة المصرية هاني رمزي، الموهبة المصرية التي خطفت الأنظار بأدائها الرشيق ومهاراتها العالية. بعد على طول رشيد عزوزي ظهر المصري هاني رمزي، وأصبح أول لاعب يلعب في البوندسليغا صاحب تكوين في أحد الدول العربية، لأنه هو تكون في الدوري المصري مع الأهلي، ثم انتقل إلى نيوشاتل، ومنه إلى فيردر بريمن وكايزرسلاوترن وساربروكن الألماني. بدأت رحلة صخرة الدفاع المصرية في ألمانيا كحلم، وتحولت سريعاً إلى قصة نجاح دامت لأكثر من عقد كامل، وفتحت الباب لنجوم مصريين آخرين. كمان ألمانيا كان فيها نقطة ميزة بالنسبة لهاني رمزي، فكرة التأقلم على مراكز كتير، على إن أنت ما تخافش، التأقلم على فكرة أنت تكون قلب دفاع تتحول في 98 للاعب ارتكاز. كل النولج الموجود ده لازم بيجي من تمرس، وما كانش فيه أحسن من البوندسليغا في الوقت ده علشان يكون فيها هذا النوع من التمرس. ومن ضمن مواقف هاني رمزي التي لا تنسى في البوندسليغا مباراته الشهيرة ضد بوخوم موسم 1998-99، وتلك اللقطة الطريفة حين طلب منه مدربه أوتو ريهاغل ادعاء الإصابة لكي ينقذه من ورطة إشراك عدد لاعبين أجانب يفوق العدد المسموح به داخل الملعب آنذاك. التجربة العربية في ملاعب ألمانيا انتقلت إلى المستوى الموالي عندما بات التونسي مروان قزمير أول نجم يأتي من الملاعب العربية مباشرة صوب البوندسليغا، ممهداً الطريق لمواطنه الغني عن التعريف زبير بيا. مروان قزمير كان موجود قبلنا في النادي، صراحة سهل لنا أمور كثيرة خاصة من ناحية اللغة في البداية. وتحول زبير بيا بفضل مستوياته الخارقة وولائه الكبير لأول لاعب عربي يحمل شارة القيادة في الدوري الألماني عبر التاريخ. كملت الموسم بطل تونس مع النجم الساحلي، واحد من أبرز لاعبي البطولة آنذاك، وفي مستوى من النجومية عالي جدا بمعطيات الكرة التونسية آنذاك، وفي المنتخب وكل المعطيات. يصير النقلة 180 درجة إلى فريق في الدرجة الثانية في ألمانيا، اللي ما يعرفك حتى حد في النادي، يسمعوا عليك أوكي ولكن ما يعرفك ولا واحد. درجة النجومية مشيت من أعلى مستوى لأقل مستوى، التحدي أنك تعاود تبني هذا كله من جديد. ذلك الشرف الكبير لم يأتي سوى بفضل قصص ملهمة كتلك التي رواها زبير نفسه. رجعت من كأس أفريقيا 2000 مصاب، عملت عملية في ظرف 5 أيام، النادي كان في وضعية صعبة جدا، في ظرف 5 أسابيع رجعت نلعب وسجلت هدف وفزنا بالمباراة اللي شوية ضمنت بقائنا ضد منافس مباشر على ضمان البقاء. وكان مجهود كبير جدا من الإطار الطبي، ورفعت لهم التيشيرت وكتبت اسم الدكتور واسم الأخصائية العلاج اللي عملت معايا 4 أسابيع مش طبيعيين يعني. المد التونسي استمر مستندا على نجاحات زبير بيا، وتلاحقت الأسماء على رأسها سامي العلاقي وأنيس بن حتيرة وعيسى العيدوني وإلياس سخيري، بينما يظل المعمر الأكبر لفرسان الخضراء المدافع كريم حقي الذي استمر تألقه في البوندسليغا لمدة عقد كامل متخطياً 170 مباراة.
انا بشوف ان من افضل الفترات اللي شجعت كمان اللعيبه العرب انها تذهب للملاعب الالمانيه، لان اصبحت هي بتحتوي المواهب العربيه عكس ما كان متاخد عن الملاعب الالمانيه او البوندسليجا الالمانيه. هي الفتره بتاعت مطلع القرن ال21 اللي 10 سنين الاولين. فكان القائد اللبناني يوسف محمد خير سفير للعرب بتألقه والتزامه، ومواطنه رضا عنتر صاحب الأهداف الصاروخية التي بقيت عالقة في ذاكرة عشاق البوندسليغا، قبل أن يظهر محمد زيدان الذي تحول لظاهرة أبانت للجماهير الألمانية أن المهارة والقدرة على الإمتاع ليست حكراً على البرازيليين، بل أيضاً قدرة يتقنها المصريون. وترك زيدان لحظات أسطورية ما زالت جماهير بوروسيا دورتموند وماينز وهامبورغ تتغنى بها، فهو إلى اليوم لا يزال الهداف التاريخي للعرب في البوندسليغا. زيدان كان هو بقى التطور الطبيعي في متابعتنا كمصريين للعيبه المصريين في البوندسليغا، ان انت بقى مش مجرد لعيب جامد زي هاني رمزي، لا انت كمان لعيب جامد وبتحقق بطولات. وزيدان استمراريته في البوندسليغا خلقت حاله خاصه كده، حتى معاناته شويه في فيردن بريمن، لكن تطوره مع ماينز ثم بروسيا دورتموند وانفجاره مع بروسيا دورتموند، حتى قبلها كان في هامبورغ فتره صغيره، لكن مع بروسيا دورتموند وماينز كانت حاله خاصه جدا. وبقي الإنجاز الأكبر من نصيب الجزائري أحمد رضا مادوني، حامل لقب البوندسليغا الأول للعرب مع بوروسيا دورتموند موسم 2001-2002، والذي كان الأول بمسيرته داخل ألمانيا، ممهداً الطريق للثلاثي أعضاء الجيل الذهبي للجزائر عنتر يحيى وسنواته مع بوخوم، وكريم زياني وصاحب ال10 سنوات من العطاء كريم مطمور. عرفت محمد زيدان كي كان في دورتموند، وكريم مطمور كي كان في مونشنغلادباخ. وعلاش انا رحت لمونشنغلادباخ؟ باسكو على بالي بلي كريم مطمور كان تما. هي كيفاش نقول لك، لازم تكون مثال للشباب. يعني كان عندي كريم مطمور، كان على بالي بلي جزائري محترف في غلادباخ، على بها رحت انا لمونشنغلادباخ. En arrivant ici, j'ai appris que des gens comme Karim Ziani, Antar Yahya, ils avaient joué ici. Je les ai pas beaucoup vus, je pense que j'étais beaucoup plus jeune, mais ça fait toujours plaisir de savoir que des légendes de notre pays comme ça, ils ont joué dans ce championnat. التوافد على البوندسليغا استمر، وهذه المرة باثنين من أجود ما أنجبت الكرة العربية على الإطلاق، فشاهدنا أشرف حكيمي مع بوروسيا دورتموند، ومهدي بن عطية مع واحدة من أقوى نسخ بايرن ميونخ، رافعين سقف الطموح إلى الأعالي. Après des joueurs arabes qui ont joué en Bundesliga, je dirais Mehdi Benatia, quand il était au Bayern. À ce moment-là, tout le monde regardait le Bayern de Guardiola. C'était une des meilleures équipes au monde. Donc ouais, je dirais Mehdi Benatia. هؤلاء الأساطير باتوا مصدر إلهام للجيل الجديد من اللاعبين، فكبرت الطموحات وأصبحت الأحلام تبلغ عنان السماء بعد أن شاهدوا ما فعله أسلافهم. اللعب في البوندسليغا لا يشبه اللعب في أي دوري آخر. هي تطور لك حياتك الكل، مش الجانب الاحترافي ولا الكروي فقط. انك تعاملك مع مباراة كرة قدم مع الألمان حاجة خاصة جدا. عندهم امتياز كبير انهم ما عندهمش عوامل السن، عوامل الخبره، هذم كل الحاجات. تشوف الالمان عندهم اصغر المدربين، عندهم الفرص يستثمروا يخليوك تلعب كوره، تتطور في المجال اللي عندك فيه نقص يطوروه لك. انها متعه خالصه وتطور مستمر وشغف لا حدود له. العمل والعمل ثم العمل يخليه اللاعب اللي بامكانيات جيده يصير لاعب متميز. لا شك أن عطاء الأساطير كان حجر الثقة الذي تسلقت عليه المواهب العربية الشابة من أجل الوصول إلى قمم النجومية ضمن الحقبة العصرية من مسيرة العرب في البوندسليغا، وهي موضوع حديثنا في الجزء القادم.